السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور محمد الجشلي. طبعا كل يوم هنتكلم عن سلسلة. اليوم الموضوع الثاني: 10 أعراض طبية خطيرة يهملها أغلب الناس يعتقدون أن هذه الأعراض طبيعية ويتجاهلونها تماما ولا يلقون لها بالا حتى يستفحل المرض ويصبح علاجه صعبا أو مستحيلا. فما هذه هي الأعراض العشرة وكيف يجب علينا أن نتعامل معها؟ كل يوم بإذن الله وعلى مدار 10 أيام سوف نستعرض ال10 أمراض بإذن الله. اليوم طبعا الموضوع الثالث وهو السعال والنفث الدموي كاف هيموبتيزيس. إن السعال المعند للعلاج أي الذي لا يستجيب للعلاج والذي يستمر لفترة أطول من المألوف، وخاصة عند شخص مدخن، قد يكون عرضا مهما لسرطان الرئة، ويتطلب مراجعة فورية للطبيب الأخصائي لإجراء مقاربة سريرية كاملة تبدأ بالفحص الدقيق وتشمل صورة الصدر البسيطة والطبق المحوري وربما تنظير القصبات برونكوسكوب. كذلك فإن النفس الدموي وهو خروج الدم مع السعال وليس مع القيء، وبالرغم من أسبابه كثيرة، ولكن يجب الانتباه للخباثة دوما عند كل مريض لديه هذا العرض. إن سرطان الرئة هو أحد أشيع السرطانات وأكثرها خباثة، وهو القاتل الأول بين كل أنواع السرطان، ويأتي التدخين في طليعة الأسباب المؤهبة لهذه الإحصائيات. وطبعا من هذه الإحصائيات حديثة أن 90% من المصابين بسرطان الرئة هم من المدخنين. ورغم أن السرطان هو مرض العصر وأحد أهم أسباب الوفيات في العالم اليوم، ورغم أن علاجه صعب ومعقد، ولكن الكشف المبكر يحسن إنذار المرض كثيرا ويسهل علاجه بشكل لا يصدق. وأن الخطوة الأولى للكشف المبكر عن السرطان هي انتباه المريض لمثل هذه الأعراض التي تحدثنا عنها وأخذها على محمل الجد، لأن ذلك ببساطة قد يشكل الفرق بين الحياة والموت. شفاكم الله وعافاكم. كان معكم الدكتور محمد الجشلي، أخصائي الأنف والأذن والحنجرة. أتمنى عمل لايك واشتراك للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.